السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن موبايل ريلمي الجديد اللي هو الريلمي 8 5G، وهنستعرض مع بعض كل إمكانيات ومواصفات الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لأن ده بيفرق معانا كتير جدا. شكرا ليكم. خليني اقولك في البداية ان اغلب الشركات دلوقتي بتنزل موبايلات داعمة لشبكات ال 5G، وهيكون زي موبايل الاوبو الرينو 6 ال 5G، وموبايل سامسونج جالاكسي ال A52s 5G، وكمان عندك من موبايلات شاومي كتير ومن موبايلات البوكو. دلوقتي جايين نتكلم عن موبايل الريلمي 8 5G. من حيث تصميم ظهر الموبايل هنا بيكون من البلاستيك من مادة البوليكربونات، مع وزن الموبايل اللي بيكون 185 جرام مع السمك 8.5 مللي، مع دعم شبكات الاتصال من الجيل الثاني والثالث والرابع والخامس. كمان الموبايل بيدعم خاصية ال NFC التقارب التلامسي. هنا من حيث تصميم ظهر الموبايل بيجي بنفس تصميم موبايل الريلمي 8 او الريلمي 8 برو. فعلا الثلاث موبايلات مش هيكون في اي اختلاف ما بينهم من حيث التصميم. الموبايل مش بيدعم الصوت الاستيريو، واللي مش هيديك تجربة حلوة اثناء مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. كمان الموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو مع إمكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. بصمة الموبايل هتكون في زرار الباور وأداها هيكون متميز ومفهوش أي مشاكل. أما من حيث شاشة الموبايل فالشاشة هنا بتيجي من نوع IPS LCD بمساحة 6.5 بوصة بدقة فول اتش دي بلس بجودة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 405 بكسل لكل بوصة. أما من حيث معدل تحديث الشاشة فهنا معدل التحديث بيوصل معاك ل 90 هرتز. ال 90 هرتز هنا هتلاحظها أثناء التصفح أو الانتقال. طبعا موبايلات كتير بتدعم ال 90 هرتز وكفاءتها بتكون متميزة جدا ومفيهاش أي مشاكل، وكمان بيرجع لاستقرار السوفت وير دايما لأغلب الشركات. هنا شركة ريلمي بتقدم موبايل الريلمي 8 ال 5G باستقرار سوفت وير متميز جدا زي موبايلات أوبو. أداء الموبايل هيكون متميز معاك ومفيهوش أي مشاكل. لكن من وجهة نظري هنا العيب الوحيد للشاشة إنها بتيجي IPS LCD مش أمولود أو سوبر أمولود. كمان نسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 450 شمعة. هنا نسبة السطوع بتكون قليلة جدا معاك، تقريبا تحت أشعة الشمس مش هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. هنا الشاشة بتحتل من الواجهة الأمامية للموبايل بنسبة 84%. فعلا هنا هتحس إن الموبايل كله شاشة معاك. وخليني ارجع اقول لك برضو استقرار السوفت وير بيكون ليه دور كبير جدا اثناء الاستخدام. الموبايل بيجي باصدار 6 جيجا رام مع مساحه 128، وهنا اداء الرام هيكون متميز معاك واللي بيجي من نوع DR4X. فعلا كده العيب الوحيد هنا من حيث الشاشه ان الشاشه IPS LCD مش امولود او سوبر امولود. هنتكلم دلوقتي عن الحاجه المهمه لاغلب الاشخاص وهي المعالج والاداء. الموبايل بيجي بمعالج من شركة ميديا تك دايمنستي 700 5G بدقة تصنيع بتوصل معاك ل 7 نانومتر مع معالج رسومي مالي جي 57. فعلا هنا أداء الموبايل بيكون كويس معاك ومفهوش أي مشاكل، وكمان ال 7 نانومتر اللي هتكون موفرة معاك في الطاقة أثناء الاستخدام. خليني اقول لك اداء المعالج الدايمنستي 700 هيكون كويس جدا معاك، وطبعا ده اللي شفناه في موبايل شاومي اللي هو النوت 10 5G، وكمان في موبايل البوكو الام 3 برو 5G. فعلا اداء المعالج متميز ومفهوش اي مشاكل. اما من حيث الكاميرات الخلفيه للموبايل فالموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفيه، والاساسيه اللي بتكون بدقه 48 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، ودي هتكون الكاميرا الاساسيه. هنا اداء الكاميرا بيكون شويه ضعيف معاك في الليل، وده بيرجع ان الشاشه IPS زي ما قلت في البدايه مش امولود او سوبر امولود. اداء الكاميرا هنا مش هيكون كويس معاك الا في الاضاءه العاليه، وده بيرجع زي ما قلت في البدايه ان الشاشه IPS LCD مش امولود او سوبر امولود اللي هتعرض لك الوان وسطوع الصوره بشكل واضح. كمان الكاميرا الثانيه بتيجي بدقه 2 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4، ودي هتكون مسؤوله عن التصوير الماكرو. اما الكاميرا الثالثه والاخيره بتكون بدقه 2 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4، ودي هتكون مسؤوله عن خاصيه العزل. وبكده يبقى الموبايل مفهوش كاميرا الالترا وايد اللي هو التصوير الواسع. الكاميرا الاماميه بتكون بدقه 16 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.1. اداء الكاميرات عموما هيديك اداء كويس جدا في الاضاءه العاليه، ولكن في الاضاءه القليله مش هتقدر تاخد صوره كويسه لموبايل الريلمي 8 5G.
فعلا هنا اداء المعالج الدايمنستي 700 5G هيقدم لك اداء متميز اثناء استخدام الالعاب، وده بيرجع زي ما قلت في البدايه لاستقرار السوفت وير اللي بيكون ليه دور كبير جدا اثناء الاستخدام. بطاريه الموبايل بتكون 5000 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوه 18 واط. هنا فعلا البطاريه بتكون كبيره معاك وبتقدر تستخدمها لفتره طويله، ولكن قدره الشحن ال 18 واط هتخليك تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعه ونص. الموبايل بيجي بنظام تشغيل اندرويد 11 مع واجهة ريلمي الجديدة اللي هي ريلمي يو اي 2.0. لو انت بتحب تستخدم الالعاب لفترات طويلة فاداء الموبايل هيكون متميز معاك ومفهوش اي مشاكل، ولكن لو انت بتحب تستخدم الموبايل للتصوير عموما اداء الموبايل مش هيديك جودة التصوير العالية او مشاهدة الفيديوهات الكويسة، وده بيرجع زي ما قلت ان الشاشة بتكون IPS LCD مش امولود او سوبر امولود. وتاني حاجة نسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 480 نتس او 450 نتس، يعني تحت اشعة الشمس مش هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. هنتكلم دلوقتي من حيث المميزات والعيوب لموبايل الريلمي 8 5G. هنبدأ الأول من حيث المميزات. أول ميزة إن الموبايل بيدعم شبكات الاتصال من الجيل الخامس. تاني ميزة إن الموبايل بطاريته بتكون كبيرة اللي بتوصل ل 5000 ملي أمبير واللي هتقدر تستخدمها لفترات طويلة. تالت ميزة إن الموبايل بيدعم خاصية ال NFC التقارب التلامسي. رابع ميزة معانا إن الموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال مع إمكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. هنا تقدر تركب كارت ميموري يوصل معاك ل 1 تيرا. خامس ميزة هنا معانا وهي المعالج والأداء. فعلا هنا المعالج الدايمنستي 700 هيكون متميز معاك أثناء استخدامك للألعاب، وخصوصا استقرار السوفت وير زي ما قلت في البداية اللي هيكون ليه دور كبير جدا. واخر ميزه معانا وهي شبكات اتصال متميزه جدا. فعلا اثناء المكالمات موبايل الريلمي 8 او موبايلات اوبو او ريلمي عموما السوفت وير بيكون واحد، مفهومش اي مشاكل نهائيا من حيث الاتصال او اتصال الشبكات. اما من حيث عيوب الموبايل فاول عيب معانا ان الموبايل مش بيدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K. زي ما قلت فعلا لو انت بتحب التصوير اداء الموبايل مش هيكون متميز معاك اثناء التصوير. تاني عيب معانا ان الموبايل مفيهوش الكاميرا الالترا وايد اللي هو التصوير الواسع. تالت عيب معانا ان الموبايل مش بيجي بصوت ستيريو واللي مش هيديك تجربة صوتية ممتازة جدا اثناء مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. اخر عيب معانا وهي قدرة شحن الموبايل اللي بتوصل ل 18 واط. فعلا هنا ال 18 واط هتكون قليلة الى حد ما مع استخدامك للموبايل. لو حبيت تشحن الموبايل من 0% ل 100% هتشحن الموبايل في خلال ساعة ونص. وبكده يبقى اتكلمنا عن المواصفات الكاملة لموبايل الريلمي 8 5G من حيث المميزات والعيوب، وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك علشان ده بيكون حافز لينا اننا نقدر ننزل فيديوهات تانية كتير. شكرا ليكم.